لليوم 22 على التوالي، والحملة الهمجية الطائفية على بلدة المليحة. 10 غارات جوية إلى الآن على وسط البلدة. امرأة جريحة جراء الغارة الجوية التاسعة على بلدة المليحة على وسط البلدة. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. خالي الحمد لله على سلامتك يا خالي. يا خيي بس الحمد لله على سلامتك يا خالي. الله يسلمك والله، لك والله طلعنا من الموت نشتغل الآن. طلعنا من الموت يا ربي. بعين الله يا خالي، الحمد لله على سلامتك. لك والله تجيب لأولادي شاي كيلو طحين. بدك تجيبي كيلو طحين؟ بدك تجيب ملاكي لأولادي. عم تشتغل. الحمد لله على سلامتك يا حجة. لك الله لا يوفقك بالشركة. امين يا رب، امين. لك يا ربي سلطني عندك جنودك علي. حجة انت ومين كنتي؟ لك كتابي شغيلة كثير. حسبي الله ونعم. عم تشتغلوا يعني كنتوا؟ عم اشتغل، عم اشتغل اجيب كيلو طحين لاولادي. حسبي الله ونعم الوكيل، امرأة جريحة.